حبيبي، بس انت اسمعني. اليوم انا وامك لما طلعنا بالسيارة حزير مين شفنا. هلا هو خبر حلو كثير يعني، بس انا ما بعرف ليش ترددت اني اقول لك اياه، خفت انه تزعل او تنبسط كثير، ما يعني ما بعرف. لك ايه ايه رح اقول لك، طول بالك. شفنا لوسي. الو الو. واللي بسمع كلمة فروجة ايش بنقول له؟ كسلان كسلان. واللي بسمع كلمة امه ايش بنقول له؟ شاطر شاطر. واللي بياكل احلى سنين. عيني عايشين. حلو حلو. اسمع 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 من عندي، انا واقف واقف واقف، هي جتني على الدروبوس. اسمعوا اسمعوا اسمعوا. واللي بحب الفروج يقول عايش احلام. بس وين شفتيها لوسي؟ شو بعرفني وين شفتها؟ على شي اشارة ضوئية. طب ليش ما جبتيها معك؟ طول بالك، امك كانت عم تسوق وهي كانت مسرعة بالتاكسي، وبتعرف انت سواقة امك. ولك شو غبية انت؟ مالك شايفتيني رح بموت على ما اشوفها؟ مالك شايف المصاري اللي عم حطها؟ ما كان فيك تنبري انت تسوقي. هارون انا عم تحكي معي هيك؟ بحكي مع 20 وحده مثلك، ما عاد همكم غير الاكل والشرب وسحب المصاري مني، شو ما عم تحسوا فيني؟ هارون شبك لك ابني؟ شبك جنيت؟ معقولة؟ بعد ما الله انعم عليك وعلينا ونقول الحمد لله، راقد لي ورا وحده الله وعافينا منها. لك امي اسكتي، ما تحكي ولا كلمة. ها؟ هارون رافع ايدك على امك؟ رافع ايدك على امك؟ روح روح، الله يغضب عليك، الله يغضب عليك، ربي وديني يغضب عليك. خد، ما بدنا منك شيء، ما بدنا منك شيء، ما بدنا منك شيء، فهمان؟ اشلحوا لها كل شيء، اشلحوا لها كل شيء، يلا امشوا، امشوا خلصوني، تحركوا. أنا بعتذر أمي. شو تعتذر أمي؟ لك ما عيب الشوم عليك، لك ما بدي أشوف وشك، ما بدي أشوف وشك، يلا. خد هي فروجتك، الله يغضب عليك، الله يغضب عليك.